السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. صلوا على النبي يا جماعة واذكروا الله قلب ذكرى تطمئن القلوب. والنهارده نبدأ بسم الله، وده تاني روتين للمطبخ معانا. بصوا كده اللهم بارك كده. بصوا دخلت المطبخ المرة دي كده. انا حطيت التلاجة مكان الفريزر. بصوا كده وصبنتها امبارح طبعا معاكم شفتوها ماشي. صبنت الجزء ده كله كده اللي انا نقلت فيه. بصوا البوتاجاز خليته زي الفل اهوت. اي نعم انا عملت تاني يوم بس برضك شطبته عشان ايه اسجل من اول ما وقفت معاكم كده. سجلت الرفوف كده كلها، حاجه الرز وحاجه الشعريه. بصوا كده اللهم بارك. بصوا تحت الحوض بقى عملت كده رف جميل لمي لي كل حاجتي كلها. هو كده ما شاء الله كده. هحط ستاره وهيداري له كل الكلام ده، بس لم معايا وانجز معايا انجاز حلو قوي صراحه. بصوا بقى كده ده فاضل الجنب بتاعي كده، فاضل الحوض والمطبقيه والفلتر. الجزء ده بالظبط هو ده اللي هيخلص معايا النهارده. بصوا بقيه المطبخ. الفريزر مسحته وصبنته ونقلت مكانه، زعفت الجزء ده كله، صبنت السيراميك. بصوا اللهم بارك كده. والجنب ده انا عملته معاكم امبارح. بصوا ما شاء الله كل البهارات اللي انا قفلت معاكم امبارح وانا اصلا بعملها. بصوا صبنتها كلها وحطيتها. طبعا هحط فيها البهارات دي. البهارات انا كنت حطاها امبارح كلها في الاطباق زي ما هي كده. انا هحطها وصبنت الجنب ده كله. الميكروويف برضك صبنته وخليته زي الفل. صبنت المطبخ الخشب كله من فوق لتحت بالرخامه وشطبته كده. وتعبت امبارح ما قدرتش اكمل. النهارده بقى هنكمل مع بعض بقى. هنحط البهارات وننضف الجزء ده كله ونشوف هعمل ايه بالظبط كده. تابعوني لاخر الفيديو، خليكم معايا. بصوا حبايبي بقى نبدا بسم الله ونصلي على الرسول. دي كده من فرش المطبخ اللي انا هفرشها فوق. انا غسلاها كده زي الفل كده. البهارات بتاعتي انا غسلاها كلها عشان لما احط الحاجه بتاعتي كلها تبقى على نظافه. بصوا كمان عامل ازاي ومتنشطه كده وتشقلبوا كده في قلب المطبخ واعملوا روتين جميل وخفيف وحلو كده. واستقبال للشهر الكريم. كل سنه وانتم طيبين. يعود علينا الايام بخير يا رب وعليكم وعلى الامه الاسلاميه. بص حاجتي كلها زي الفل ازاي اهو. هي ناشفه بس برضك هديها برضك تنشيفه تاني. بصوا الجمال بقى ده عشان كل حاجه تبقى رايقه حواليكم كده وتبقى نظيفه. ما نحتاجش نعمل مجهود كبير قوي في رمضان واحنا صايمين. بصوا بقى وشايله كمان فوط جديده للمطبخ كمان. يلا هاصل بقى. قلت والله ما هحرمه من حاجه، لازم اشغله واظبطه المطبخ استقبال للشهر الكريم. كده بشتري بقى بهارات جديده لقيتها غاليه قوي صراحه ربنا. قلت بقى خساره، انا كده كده عندي امشي باللي عندي وخلاص قدام الحاجه غاليه. بصوا بقى الجمال كده اهو. هنشف بقى كل ده ونحط البهارات مع بعضين عشان اخلص من الجزء ده خالص اهو كده خلاص اهو. هلم بقى الجزء ده عشان ايه اقدر انضف المطبخ حواليا كده ويروق واخلص جنب جنب عشان ما انزلش كل حاجه واشغل نفسي ب100 حاجه. خليني ايه اعمل كل حاجه بترتيب كده اهو. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا بقى كده يا حبايبي انا لميت بقى التوابل كلها. لما لميتها حسيت المطبخ هدي شويه. بصوا كده المفروض بقى انا خلصت الجنب ده كله كده اهو ماشي. دي الحاجات كلها انا مصبناها. كل اللي انتوا شايفينه ده كله متصبن. الحاجات دي هي هخلط بقى الجزء ده كده حاجه حاجه كده مع بعض عشان الدنيا متبقاش زحمه حواليا. بصوا الحاجات دي كلها انا مصبناها. الكبات كل الكبات دي كلها كده انا مصبناها اهو. بصوا المطبقيه انا مصبناها هي برضه اهي. احط فيها الحاجه كلها بتاعتي. انا كده حطيت لميت الجزء ده اهو. احط بقى المطبقيه هنا وبص حاجتي كلها. بصوا الحاجه نضيفه زي الفل ازاي. ابص بقى حاجتي كده نضيفه. بصوا التوابل كلها اتصبنت واللفه كلها اتمسحت. بصوا المروحه كمان مسحتها ونضفتها. انا بحب اشتغل مع نفسي كده عشان ما اطولش عليكم الفيديو وتزهقوا. انا بشجعكم بس مش اكتر. يلا بقى نبص بقى الحاجات دي كلها عشان نحط كمان الفريزر اهو. بصوا بقى برص الحاجه كده نزل كده اهو خالص اهو. هو نضيف برضك زي الفل خالص معايا اهو. الحاجات كده احطها في التربو معاكم. لما بقى التربو الحاجات كلها اللي احنا صبيناها
يبقى كده اهي. خلي الحاجات كلها كده حتى التربو كده هرصها هنا معاكم برضه. بصوا الجنب كده يعتبر خلص خالص ما شاء الله ونشف بقى زي الفل معايا اهو. بصوا بقى انا كده تعبت، قعدت بقى صراحه عشان ايه مش قادره. بصوا بقى كده ده ايه تربو كده انا عاوزه. بصوا بقى كده ده تربو كده المكرونات اهو. ده كده نشا الرسام بتاعت الشيشه اهو. ارص حاجتي بقى كلها كده. ده برضه كده المكرونات اهو. انا على فكره عملت فيديو مشتروات برضك وهنزله لكم برضك. باقل حاجه بتنزلوا تجيبوا، مش لازم استنى لما انزل اجيب كميه كبيره. ومش هعمل زي حد انزل اجيب كميات كبيره واحبط الناس معايا. نرحم بعضنا لبعض شويه في الظروف دهيت. كل واحد يجيب على قده، كل واحد يمشي على قده. ده كده معايا بقى اجيب دقيق اهو تمام. هحطه هنا. ده كده الترك الاول كده اسوي الملح. الملح ده كده كان عندي كده باكيته صغيره هرصها بقى بالمره كلها مره واحده. دي كانت موجوده عندي ما اشتريتهاش من ضمن المنتجات اللي انا اشتريتها. انا اشتريت حاجات تانيه. وكان عندي مكرونه برضه بس انا بكمل مش بستنى لما الحاجه تفضى كلها مره واحده. انزل اجيب كده على قدي. وطول ما انا معايا فلوس بجيب، مش بنزل اجيب كميه كله مره واحده اهو. ده كده الملح. نكمل بقى التربو التاني كده. بص انا غسلاه كله مصبناه اهو وحاطه له مفارش. بص انا مخلصه كله اهو زي الفل عشان لما ارص حاجتي ارص على نضيف. الاولاني دوت كده هحط فيه كده الدقيق. انا عامله برضك فيديو مشتريات برضك للدقيق والحاجات ديت اهو. ده كله كده للدقيق اهو. واكيد طبعا اي حاجه هجيبها زياده تاني هحطها في قلبي. ده كده للسكر بس انا لسه ما جبتش السكر طبعا مفيش الا كيسين بس كده اهوت. بقى انا هخلي ده كله للبهارات عشان عامله بهارات بره كتير. فهركي بقى الحاجات دي كلها. كزبره كده والكمون اهو والفلفل كده وبهارات شوربه اهو. دي البهارات بتاعتي كلها. ملح بفلفل كده اهو ما شاء الله. كل ما يبقى معايا فلوس بنزل اشتري حاجه، مش لازم انزل بكميه كبيره. المهم ان انا املى البيت وخلاص اهو. اللهم بارك كده. انا كده ظبطت التربوهات اهي وخليتها معايا زي الفل اهو. اللهم بارك. ده كيس نشا احطه كده مع الدقيق. بس نقوم بقى نكمل بقيت فوق بقى كده. بصوا بقى ايه رايكم كده؟ الدنيا راقت خالص حواليا. والسبت كمان صغير حطيته اهوت على جنب كده. حطيت بقى فيه حاجات رمضان لحد ما اكمل بقيه الحاجه كلها عشان تبقى حاجتي قدامي وانا بعمل حاجه العصاير. طبعا دي الكركبه كلها اللي طلعت بردك تاني. مواعين تاني بردك اهيت. هخلصها بردك في الاخر. وكده خلصت المطبخ النهارده وان شاء الله هنفرش بقى فرش رمضان كلنا مع بعضينا. وانتظروني في فيديوهات جديده مطبخ ام محمد. كل سنه وانتم طيبين. سلام.